حيت الشان الا شاركنا فيه، اي فرقه خديتي منا ثلاثة اللاعبين غتقول لك ما غنلعبش. واش حنا دابا الشان، على ود الشان وقفوا البطولة ديالنا؟ صعيب. كي غنتعاملوا مع الشان؟ هذا هو السؤال المطروح. حنا عارفين بان هذا العام déjà عام طويل. الا مشيتي تا لعبتي في الشان اللي كتجيك وسط العام، عرفتي كيختاروا شي وقت افريل. دايرين في فبراير تقريبا. فبراير، عرفتي وقت شعاله، هما كيقول لك اجي حبس شعاله ديالك وريح واجي تلعب معانا. حنا الشان، oui، حنايا نعاونوا l'Afrique ونشاركوا، كاينين منتخبات اخرى اللي ما كيفيقوا لهم حتى من الناس مصريين، قال لك خويا هادشي ديال الشان ديالكم سالينش ليه. حنايا توانسة تا هما واحد الوقيته قال لك لا، حنا ما مشاركينش، صافي ما سالينا. مزيان اسيدي، حنا غادي نشاركوا، ما كاينش مشكل، ولكن عاوتاني نشاركوا ونوقفوا البطولة ديالنا؟ كنظن نوقفوا البطوله، انا ضد توقف البطولة على ود الشان. حنا déjà كنوقفوا داك الشهير ديال الكان، كنوقفوا البطولة وكنبقاو معكلين وكيفاش غن programmer وناري. ما دابا عاوتاني هذا العام déjà ما كايناش ال Coupe d'Afrique، alors ما غاديش نوقفوا عاوتاني نوقفوا على ود الشان. انا بالنسبة ليا زعما نلعبوا، نلقاو شي تخريجه نلعبوا بهاد الشان هذه، ولكن بلا ما نوقفوا البطولة ديالنا. انا كنتفق معك في هذا الطرح. انا ما كنشوفش، يعني شفنا بعدا الشان، يعني القيمة ديالو نزلات من بعد هذوك جوج ديال المنافسات اللي كانوا قويين. دينا حنا. اللي تلعبات في المغرب والكاميرون. صافي. من بعد منهم داكشي اللي وقع في الجزائر وداكشي، يعني بحال هرس داك المستوى ديال البطولة الافريقية ديال اللاعبين المحليين، وبالتالي ما كاينش علاش غادي نوقفوا البطولة من اجل انا ماشي شي تظاهرة في مستوى عالي وتنظم تحت اللواء ديال مثلا الاتحاد الدولي باش انها تعطي واحد الاشعاع. فكنظن بان خص كما قلتي تلقى تخرجوا، خصنا نبداو نفكروا من دابا لهاد الاشكالية كيفاش اننا نلقاو لها حل باش يعني يمشي منتخب ولكن يبقى الدوري الاحترافي ملعوب. Alors نبداو بالمكتب التنفيذي ديال الكاف واللي كيعطي المغرب تنظيم ديال دوري ابطال افريقيا للسيدات من 9 ل 23 نوفمبر. حفل ديال توزيع الجوائز ديال نجوم الكاف غيكون le 16 ديسمبر، وكاس افريقيا اللي décalات حتى 2026. شيء ايجابي التنظيم ديال هاد، واخا كاين مشكل عندنا ديال الملاعب، كان كيبقى واش غيلعبوا في الشرق لان عندنا جوج الملاعب تما بركان ووجده، ولا غيتلعب في جديده، بين جديدة واسفي ولا المحمديه، على حسب. كاين فين نستقبلوهم غير ما يضرش التوقف ديال البطوله. كنظن وهادو واش غيكون date FIFA ولا ما يكونش date FIFA؟ كنظن حيت date FIFA كاينه في نوفمبر، غادي مورا date FIFA غيكونوا هاد المنافسات ديال عصبه الابطال. هي في الاصل الجيش كممثل ديال المغرب مشى لعب الاقصائيات، normalement كانوا مخلين بلاصة البلد المنظم وبلاصه الحامل اللقب. normalement كان المغرب خصو يكون ممثل بجوج ديال الفرق، يعني الجيش داز وحجز البطاقة ديالو من بعد الانتصار ديالو في المجموعة ديالو وداز، والبلد المنظم خصو بلاصه. الان مع ما لقاو حتى واحد، كيف العادة غرق الموبيل في l'Afrique، حتى واحد ما باغي ينظم، حيت بالنسبة لهم هذا التنظيم ديال الى حيدنا كاس افريقيا الكبار ديال الرجال، المسابقات كلها بالنسبة للكاف كتعرك فيهم. كاين المغرب هو اللي كيحل المشاكل. احنا مرة اخرى حتى واحد ما بغى ياخذ. دابا حنا ولينا جوج جوج، ثلاثة ثلاثة من الحاجه. دابا هاد حفل الجوائز هاد المرة الثالثة على التوالي، Coupe d'Afrique ديال الدريات الثانية على التوالي. عصبه الابطال. عصبه الابطال، ها حنايا عاوتاني ها رجعت لينا عاوتاني. ف جوج جوج من الحاجه، بلا ما نهضروا على Coupe d'Afrique ديال ال mini-foot حتى هي المرة الثانيه. واش حيت هاد اللقطات هادو كاينين غير في l'Afrique، عمرك سمعتي شي بلاد في العالم دارت كاس اوروبا deux fois successives؟ خداتها الالمان وعاود جابتها الالمان، خداتها الطاليان عاود. كتلقى ثلاثة اربعة ديال المنافسات ب les dates ديالها بداك الشيء ديالها. هذا العام غتكون في تركيا، من بعد غتمشي للانجليز، من بعد حنا هنا تيسير الله. ما حتى واحد ما كيبغي المغرب حل الباب ديالو، لان المغرب راك عارف السياسة ديال البلاد ديالنا، نفتحوا ابواب ديال المغرب الافريقيا ويجيو عندنا، مرحبا بهم. حنا بالعكس، هما ما قادينش، حنا قادين. هذه اضافه، بالرغم ان حتى حنا عندنا بزاف ديال الاكراهات، الملاعب ديالنا مسدوده، كنوجدوا ال Coupe d'Afrique، كنوجدوا ال Coupe du monde، ولكن المغرب البلد ديال الاخوان ديالو الافارقه، يجيو مرحبا بهم.